اهلا بيكم فيديو جديد وشنطة جديدة ترندي قوي وفي نفس الوقت فيها تفاصيل مهمة قوي. هنعمل اهم التفاصيل اللي فيها مع بعض وازاي ان احنا نعمل القاعدة اللي انتوا شايفينها نص دائرية دي، لان كتير قوي قعدوا بيعملوها في الشنط وخاصة الشنط بره. تعالوا نشوف الطريقة مع بعض، يلا بينا. كل الماتيريال اللي احنا هنحتاجها انا مستخدمة هنا خرز مقاس 8 ملي، والخيط هنا 50 ملي علشان يكون مناسب معانا مع مقاس الخرز ومقص. وهنا شوية مش هحتاج اكسسوري كتير في الشنطة دي. وهنحتاج طبعا في الاخر لولي مقاس صغير خالص مقاس 6، بس ده طبعا اختياري، يعني انا حبيت زينت بيه الشنطة بعد الفيديو. وهنعمل مع بعض هنا اساسيات الفيديو بتاعنا او اساسيات الشنطة بتاعتنا. وزي ما اتعلمنا مع بعض ان احنا بنقص قطعة من الخيط، ما بنطولش قوي، قطعة تكون مثلا متر. وبنبدأ نحط الخرز بالترتيب 4 خرزات عشان نعمل الوحدة الرباعية بتاعتنا، ودي اللي هتكون أساس شغلنا في شنطة النهاردة. هنا ال4 خرزات وصلناهم لنص الخيط، وهنبدأ نرجع طرف الخيط في خرزة منهم اللي هي الأخيرة، ونعدي من الحلقة اللي كوناها دي طرف الخيط التاني، ونشد العقدة اللي تكون جوه الخرزة. طبعا في فيديوهات التعليمية، اللي ما شافهاش يعرفني عادي واحطله اللينك. وهثبت اول واحدة بالشكل ده، وهبدأ اخد طرف خيط احط فيه خرزة، وطرف الخيط التاني هحط خرزتين. ليه؟ لان انا اصلا الخرزة اللي تحت اللي هي اخر واحدة عملناها في اول واحدة دي بداية الوحدة الجديدة معايا، فاوريدي كده انا بضيف 3 خرزات على اللي تحت يبقوا 4. وهنعيد مع بعض هنا تاني الوحدة اللي بعد كده عشان اوريكم تاني طريقة تقفيل الوحدة. بحط خرزة في ناحية والناحية التانية خرزتين، وبنقفل في تاني خرزة بالشكل ده. كون عندي العقدة دي او الحلقة دي بعد منها طرف الخيط التاني يتكون عقدة بدخلها جوه الخرزة. كمان مرة مع بعض، هنا خرزة والناحية التانية خرزتين، وبرجع اعدي طرف الخيط من الخرزة دي واحافظ على الدايرة دي ما بين ايديا، اعدي منها طرف الخيط الناحية التانية، كون عندي عقدة بدخلها جوه الخرزة. شايفين اتكون معايا الخط مستقيم خالص. بفضل ازود بقى لحد ما اعمل القطعة بتاعتي، وبما ان خرز صغير هعمل قطع حوالي 15 واحدة. بس هاجي على الوحدة الاخيرة وهبدأ ان انا عايزة ادور الدوران ده، فهاخد الخيط اللي ناحيتي اللي هو اللي تحت واحط فيه 3 خرزات، 3 خرزات مع بعض ناحية واحدة، التلاتة ناحية واحدة، عشان لما اقفل في الخرزة التالتة هيتغير معايا اتجاه الخيط. وهتشوفوا معايا اهو، هتلاقوا اتجاه طرفين الخيط بقى لفوق، والخيط اللي معايا على الشمال خالص عايزة اخليه لليمين، فهبدأ احط فيه تاني 3 خرزات مع بعض ورا بعض. طب ليه؟ علشان اهو اغير اتجاه الخيط هيبدأ يتجه معايا الاتجاه اليمين بالشكل ده. طيب هنا بقى معايا خيط تحت جنبه خرزة، هدخله في الخرزة اللي جنبيه على طول. وهنبدأ هنا نشتغل ارتفاع الدور التاني. ازاي؟ اهو ان انا هاخد الخيط اللي فوق واحط فيه خرزتين، لان اوريدي تحت بقى عندي 2، وهقفل في تاني خرزة واشد الخيط من الحلقة. هتفاجئوا ان خلاص كده الدور التاني شغال معايا وبدأ يظهر معايا. بكمل بنفس النمط، ان انا بدخل تاني اهو في الخرزة اللي تحت، والخيط اللي فوق بحط خرزتين لحد الاخر، وهخلص الصف ده وهاجي لاخر وحدة بالشكل ده. وهنشوف مع بعض ازاي نرتفع الدور الجديد. هعدي طرف الخيط هنا، بس المرة دي الخيط ده هو اللي عايزة ارفع بيه لفوق، فالخيط اللي على اليمين المرة دي هو اللي احط فيه خرزتين واقفل في تاني خرزة. هيبدأ يتجه معايا الخيط لفوق بالشكل ده. طيب عايزة اتجه للشمال، يبقى الخيط اللي على اليمين هحط فيه 3 خرزات واقفل في تالت خرزة. هتلاحظوا معايا ان بدأ يتجه معايا الصف من اليمين للشمال، وببدأ اعمل بقى نفس الخطوات. بدخل بالطرف الخيط اللي تحت في الخرزة الجانبية اللي عليها الدور هنا، والخيط اللي فوق بحط فيه خرزتين
وبنكمل بنفس الطريقة. وهنا تبقى اول جزئية في ان احنا ازاي نعمل اساسيات الشنطة اتنفذت معانا، ونقدر نعمل بنفس الطريقة دي اي قطعة احنا عايزينها باي طول. هعمل الطول المناسب بالنسبة لي وارجع لكم. كده خلصنا الطول اللي انا عايزاه. احنا بنتكلم هنا خرز صغير، فانا عايزة القاعدة تكون 5 وحدات، وهنا الجنبين يكونوا قد بعض. فانا بالنسبة لي عملتهم ادي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10، والناحية التانية 10، وفي النص 5. وبعد 5 من هنا وال5 من هنا واتني هنا بالظبط. طبعا هي مش هتقف معايا يعني قوي، بس بحاول ان انا احددها بالشكل ده عشان ابقى عارفة على الاقل الناحية بداية القاعدة فيها. وبعد كده الناحية التانية سهل ان احنا واحنا ماشيين نعد الوحدات بتاعتنا. طيب بقص قطعة خيط وببدأ اعمل ايه؟ ادخل في الخرزة الجانبية في الصف الجانبي هنا مع خرزة من القاعدة اللي انا محددها، يعني كأني بدخل في الصف العاشر واول خرزة في القاعدة بتاعتي. وابدأ الخيط هنا اللي معايا على الشمال، بما اني بدأت من الجنب الشمال، الخيط اللي معايا لفوق على الشمال ده هبدأ اضيف فيه خرزتي. هحط بس دي عشان احاول اظهر لكم، واحاول ان انا اغير يعني بعد كده البطانة دي لحاجة تانية تكون اغمق. وهقفل في تاني خرزة بالشكل ده، وابدأ اشد الخيط. بس هو هيبدأ يتكون عندي زاوية كده. طيب الخيط اللي تحت اعمل فيه ايه؟ هدخله في الخرزة الجانبية جنبه هنا كده، والخيط اللي فوق هبدأ احط فيه خرزتين كأني بعمل صف جانبي عادي خالص. ونقفل برضو في تاني خرزة زي ما احنا متعودين. شايفين بدأت تظهر بشكل كده ان هي كأنها متنية. وابدأ ادخل هنا تاني، ونفتكر ان احنا قلنا ان القاعدة 5 وحدات. نقفل هنا تاني واحدة، وكده ندخل في الوحدة الرابعة. هنركز مع بعض قوي في الحتة دي. هنا هقفل الوحدة الرابعة عادي خالص، وهنيجي بقى للتركة المهمة، وان انا ازاي اقفل الدور بتاعي وارتفع بالجنب التاني. شايفين هنا المفروض وصلنا لاخر واحدة، ومفروض هنا الجنب بتاعي يرتفع بيه. يبقى انا هعمل ايه؟ هدخل في الخرزة اللي تحت، واول خرزة في الدور العاشر عندي هنا الجنب التاني. يبقى هاخد طرف الخيط اللي الناحية دي وادخله في الخرزة اللي تحت والخرزة اللي جنبها على طول، لان دي بالنسبة لي اول ارتفاع في الجنب التاني. وهجيب الخرزة الرابعة واقفل فيها الخيط بالشكل ده، وهدي طرف الخيط ونشد العقدة بتاعتنا كويس. وكده هتلاقوا اول صف بقى بارز وظاهر معانا، وكأني جمعت الجنبين على بعض. طيب هنيجي نرتفع تاني الصف اللي بعد كده. نرتفع ازاي؟ هاخد طرف الخيط اللي ناحيتي وهدخله في الخرزة اللي فوق هنا، لان دي بالنسبة لي هي دي الجانبية اللي عليها الدور ان انا ادخل فيها. بس هستخدم نفس الخيط اللي فوق ده، وهو ده اللي هحط فيه الخرزتين علشان اتجه للاتجاه اللي فوق او الجنب التاني. خلينا نشوفه مع بعض على الطبيعة، او هتكون الوحدة في الاتجاه ده. وابدأ اتعامل بقى عادي كأنه صف ارتفاع جانبي عادي خالص. وحط هنا برضو خرزتين بتوعنا، وده كده بالتفصيل عشان في ناس كتير لما بنسرع الفيديو او نعمل يعني نعدي اجزاء ان احنا اتعلمناها مع بعض، في كتير بيتابعونا لسه لاول مرة وبيسألونا في التفاصيل الشنط اكتر. فعشان كده احنا بنعيدها اهو، وبنعيدها بشكل يعني ايه بسرعة كويسة، على اساس ان انتوا تتعلموها معانا والموضوع يبقى سهل معاكم من الالف للياء، تجيبوا الخرز تعملوا الشنطة كاملة بدون الحاجة لأي شيء تاني.
وكده قربنا خلاص نخلص السطر، باقي واحدة قبل الوحدة الأخيرة طبعا، بس بالنسبة لي باقي واحدة. وبعد كده نشوف التركة بتاعة الصف الجديد. عشان بعدها هسيبكم تكملوا الجنبين لوحدكم ونرجع نكمل بقية الشنطة. اهو نيجي هنا نفس التركة اللي فاتت، ان انا عندي خرزة تحت وخرزة جانبية عشان ارتفع الدور الجديد بتاعي. فهبدأ اعدي طرف الخيط من تحت ومن الخرزة الجانبية دي، واقفل بالخرزة الرابعة بتاعتي. وكده يبقى اتعلمنا بشكل سلس جدا فكرة تقفيل الجوانب، سواء بقى هتعملوها جنب خماسي او سباعي او ثلاثي، كله بنفس الطريقة. وبفضل مكملة على كل جنب، كل ما اوصل لجنب بكمل عليه لحد ما اخلص الجنبين على بعض. ونرجع للحتة المهمة اللي احنا مستنيين نعملها، هي فكرة التقفيل. فكرة التقفيلة بقى احنا طبعا اهو زي ما انتوا شايفين، عشان مستخدمين الخيط المناسب مع الخرز المناسب، الشنطة ما شاء الله ماسكة نفسها. وهاجي للتقفيلة اللي تحت عشان برضو تكون معاكم في صورة واضحة، ان في بيحبوا ان يعملوا التقفيلة دي او القاعدة سباعية في طريقة الشنطة دي، وبالتالي الجنب برضو بيبقى سباعي، فبندخل كل الخمسة اللي هما اللي جوه دول، وبيتبقى عندي السادس والسابع بره. بس انا حابة ان انا اعمل زي شدة كده او برمة للشنطة في كده للشنطة، فعملتها خماسية علشان اخد من طرفين الشنطة معايا في الخرز. فانا مدخله كده الخمس وحدات لجوه، ودخلت قطعه خيط صغيره في طرفين الشنطه من ناحيتين، الخرز من ناحيتين، اللي هو يعتبر كأنها الوحده الستة والسبعة اللي هما بدايه الجنبين معايا. وحطيت خرزه معايا بالشكل ده عشان اضمها كده. شايفين يعني هو الجنب معايا كله بقى معايا جوه الشنطه، وحطيت خرزة ودخلت الخيط في الخرزتين اللي على الجنبين. وبعد كده بحط خرزة تانية عشان اضم واقفل اكتر. هي الحركة دي بتخلي الشنطة مبرومة من فوق شوية، فبتديها شكل لذيذ او بتديها شكل مختلف، خاصة لما بنقفل الجنبين قصاد بعض او بالشكل ده كده. كل ما هتضمه كل ما تدخل لجوه شوية فتدي منظر اكتر او منظر احلى. فهيبقى حسب رغبتكم. زي ما قلت لكم في كمان بيعملوها انه بيزودوا العرض بتاع ارضية الشنطة فيزيد معايا الجزء اللي بيدخل ده. وهبدأ بقى للتثبيت اكتر، وان انا عايزة احط خرزة كمان، بدخل الخيط في الخرزة الجانبية هنا لتحت وهنا برضو، وبعدها بحط خرزة كمان اقفل بيها عشان اضم الجزء ده اكتر. يبقى كده الجنب بتاعي كله انا دخلته لجوه ولضمت في الصفين اللي بره اللي هما يعتبر صفين الشنطة نفسها. فالكده ادتلي البرمة دي للشنطة من الداخل. تعالوا هو هنعملها هنا تاني. هضم الخمس صفوف بتوعي، وهوصل كده كأن السادس والسابع معايا اللي هما جنبين الشنطة اهو بالشكل ده. وهقص قطعة خيط صغيرة وابدأ ادخل في الخرزة الجانبية هنا، واحط خرزة في الخيط اللي فوق، وادخل الخيط في الخرزة الجانبية قصادها هنا. واهم حاجة طبعا في الاجزاء اللي احنا بنعملها دي ان احنا نشد الخيط كويس، وبعد ما نعمل عقدة القفل نكون عاملينها وشدينها كويس. ونقفل بالخرزة دي، وكده يبقى اتكون معايا الشكل تمام خالص. وببدأ بعد كده اعمل بس تقفيل الخيط، ان انا بلف الخيط فوق وتحت، او لو انا عايزة اضيف خرزة كمان.
كده. فهنضيف خرزة كمان زي ما عملنا الجنب التاني عشان يبقوا اللي جنبين بنفس الشكل. وزي ما قلت لكم مشد هنا كويس وبقفل بقى، اقفل اطراف الخيط. وزي ما انتم شايفين عملت البالمه اللي احنا شايفينها من جنب دي، وفي نفس الوقت وسع الشنطه معايا كويس جدا. طيب نيجي بقى للتقفيله اللي تحت بنفس الفكره، عشان كده انا عدتها لكم كذا مره. بنفس الفكره ان انا هتني الجزء الخماسي ده لجوه وهشتغل على اطراف الشنطه اهو. يعني دي كده القاعده بتاعتي اهو، شايفين؟ هعد كده القاعدة بتاعتي وهختار الاربع يعني غرز اللي في النص دول، او اللي هو ما بين الخمس خرزات دول، عشان بدخل في الخرزة الجانبية اللي معاهم. تمام. فانا هحدد اهو كده تاني، وقصيت قطعة الخيط مجهزاها، وهبدأ اشتغل على الجزء اللي في النص ده عشان هدخل في الخرزة الجانبية اللي بره هنا. خلي بالكوا الخرزة الجانبية اللي بره ان انا هدخل القاعدة، عرض القاعدة كله معايا لجوه عشان يبان معايا الشكل. طيب احط خرزة هنا كده، وهروح للطرف الناحية التانية وهبدأ ادخل فيه الخيط. والكده كنت بقولكم ان في بيعملوها سباعية عشان البند ده، وان تدي كمان تقويصة اكتر. وهنا بقى الجزء الاصعب شوية، ان انا هحتاج اشد الخيط كويس قوي اهو. هبدأ اوسطن الخيط وابدأ اشد بالشكل ده. تمام. وبعد كده هبدأ احط الخرزة اللي عليها الدور عشان نبدأ نقفل ويتشد معايا الشكل اكتر. واشد العقدة كده، وهنا اللي بنحتاج بذل مجهود كبير شوية علشان نقدر نضم الشكل بتاعنا بالشكل ده. طيب وهنبدأ نعمل ايه بعد كده؟ هبدأ ان انا طرفين الخيط اللي معايا على الجنبين دول هبدأ ان انا ادخلهم في الجنبين الخرز اللي عندي هنا وهنا على نفس الصف اللي احنا بادئين منه الشغل بتاعنا. فهبدأ بالراحة كده ان انا ادخل الخيط عشان العقدة معايا متتفكش. اهو. وادخل الخيط في الخرزة التانية الناحية التانية، وزي ما انتوا شايفين هي هتبقى بتفك معاكم بس عادي خالص. كل شوية هنشد العقدة بتاعتنا وبتبدأ تثبت لما بنعمل يعني وحدتين كمان، بتبدأ الدنيا تثبت معانا. ونبدأ نحط الخرزة التانية او التالتة بالنسبة للوضع دلوقتي، ونشد على اخر وضعية، ونقفل في الخرزة كده. وننم اكتر علشان الشكل يبان معانا اكتر. واعتقد وخلاص بدأ يبان وبدأت الشنطة تتلم معايا خالص. هبدأ ادخل الخيط هنا في الوحدة اللي عليها الدور من الناحيتين، ومن الناحية دي كمان. وكده هتكون هانت خلاص، علشان لسه هنعمل مع بعض اليد النص دايرة او الرباعية اللي دايما بتسألوني عليها، رغم ان كنا عملنا فيديو تفصيلي ليها منفصل، بس هعملها معاكم برضو هنا بشكل مختصر ان شاء الله، بحيث اللي اول مرة برضو يشوفها يقدر ينفذ كل التفاصيل معانا في الفيديو ده. وبنهدي كده عشان نتأكد ان احنا بقينا كام وحدة. ان احنا المفروض هنشتغل على 5 خرزات
فاحنا كده لسه الدور ده واللي بعده كمان تقريبا ان شاء الله. نعمل دي كده ونعمل الاخيرة ان شاء الله. وزي ما انتوا شايفين هي شغلها صعب شوية، بس بتديه فورمة وشكل مختلف، خاصة لو اتطلب منكم الاوردر ده يبقى انتوا عارفينه او عارفين الطريقة بتتعمل ازاي، ان في بيحبوا الشنط المختلفة او الشنط اللي لها شكل يعني مميز شوية. وهنقفل هنا بالخرزة الاخيرة. وطبعا لسه بقى هنقفل الخيط ونرجعه في الوحدات دي عشان نخلي الشنطة متماسكة اكتر. وكده بدأ يبان معانا الشكل اهو بالشكل ده، عامل زي كيرف او نص دايرة، بتبان اكتر طبعا في التصوير. ولسه كمان لما نفردها بقى بايدينا كويس، لان طبعا ده كله كان متني من الشغل بايدينا دلوقتي. وهنبدأ نعمل الكفر بقى بتاعها، وكمان نعمل اليد بتاعتها. فده كده الفورمة الأساسية. لو حد طلب منكم طريقة الشنطة دي او ان انتوا عايزين تعملوها بأي نوع بقى، مش شرط كمان الخرز ده. غيرنا بس الخلفية بتاعتنا وعملنا قطع من الخرز زي ما احنا بقى اتعلمنا في اول الفيديو ان انا ازاي اعمل قطع. وهبدأ بس اوصلها هنا بالقطع بالشنطة بتاعتي، انا عاملاها بنفس العدد ده، الجزء اللي في النص. طبعا انتوا براحتكم تعرضوا تصغروا في الجزء ده براحتكم حسب ما انتوا عايزين حجم الكفر ايه. فاحنا عملنا حوالي 11 يعني 11 وحدة كعرض. وهبدأ اقص حتة قطعة خيط وهبدأ اوصل القطعتين ببعض، بحط طرف الخيط في القطعة والخرزة وطرف في القطعة التانية الخارجية هنا، واحاول اوسطن الخيط وابدأ احط في اي طرف منهم الخرزة الرابعة معايا. واقفل بالشكل ده. ابدأ ادخل الخيط في الخرزة الجانبية هنا، والخيط في الخرزة الجانبية الناحية التانية، واحط الخرزة بتاعة القفل بتاعتي. وهكمل كده لحد نهاية الصف، وان انا اقفل القطعة هنا بتاعتي. وهنوصل كده لاخر وحدة بقفلها بنفس الطريقة، الخيط على الجنبين، وبقفل بالخرزة الرابعة. وكده يبقى ظبطت الكفر بتاعي كده خلاص. نلفه كده ونفرد بقى الخرز معانا. ده كده الكفر بتاعي. باقي ان احنا نحدد مكان ان احنا هنبدأ اليد من فوق من على انهي صف، بناء على ان انا برضو هحط القفل منين لفين. وبحدد ان الدور اللي هشتغل عليه بسيب حوالي وحدتين واشتغل على الوحدة التالتة هنا. فهبدأ اجهز قطعة خيط وابدأ احطها في الطرف هنا، او مش الطرف، الوحدة اللي احنا متفقين ان هنشتغل فيها، في اول خرزة جانبية داخلية فيها، يعني تاني خرزة للداخل. وهنبدأ نحط في طرف من الخيط 3 خرزات مرة واحدة، علشان هنا بنحتاج نغير الاتجاه اكتر من مرة. بنغير اكتر من مرة ازاي؟ بان انا بلف داير ما يدور فوق الوحدة اللي انا اخترتها دي. يعني بدأت من تاني خرزة جانبية هنا لجوه، وهبدأ ادخل في الخرزة الجانبية اللي هنا، يعني هلف داير ما يدور على تاني وحدة عندي دي. فهبدأ ادخل الخيط من هنا واطلع الطرف الناحية التانية. اول دور ده اللي بيكون رخم شوية، بعد كده الموضوع بيكون سهل خالص. وهبدأ الخيط اللي فوق احط فيه خرزتين،
واقفل في تاني خرزة واشد العقدة بتاعتي جوه الخرزة والف مرة تالتة وادخل الخيط في الخرزة الجانبية هنا اهو، والخيط اللي فوق هحط فيه خرزتين برضو عشان كده اكون قفلت تالت جانب معايا. وبعد كده الخطوة الجاية وهي الاسهل ان انا خلاص ده اخر جنب المفروض اقفله، فعندي خرزة تحت والخرزة اللي انا بادئه فيها هنا الخرزة الجانبية هنا اللي هي بداية ما ارتفعنا. طلع الخيط من الاتنين ويبقى كده عندي 3 خرزات، احط فيهم الخرزة الرابعة واشد طرف الخيط من الناحية التانية كده اتكون معايا اول صف. وكل اللي هنعمله المرات الجاية ان انا باخد اي طرف من الخيط وبحط فيه 3 خرزات علشان يكون ارتفاع الدور الجديد، وببدأ اكمل بان انا بدخل في الخرزة الجانبية معايا وابدأ الف داير ما يدور الوحدة بتاعتي. وهنا طبعا بيبقى خلاص دخول الخيط بقى وتطليعه اسهل بكتير من اول وحدة اللي كان فيها الكعبلة شوية. وبنكمل بقى بنفس الطريقة، كل مرة بنضيف خرزتين ونعمل الجزء ده. عملنا كده الجزء ده بالخيط اللي كنا قصينه، وعملنا جزء قدامه كمان علشان نبدأ نوصله. وحابة ان انا اوريكم هنا طريقة الوصل عشان برضو كذا حد شافها معانا وبنحتاج نكررها. انا ببقي في طرف منهم الخيط زي ما انتوا شايفين كده، وبركز ان هو الجزئين يكونوا قدام بعض مظبوط. هحط خرزة في طرف خيط واروح على الخرزة اللي مقابلة ليها بالظبط، اللي لما انا اشبكها تديني الشكل مظبوط، وهقلبها كده واحط الخرزة الرابعة واقفل فيها الخيط واشد طبعا الطرف التاني من العقدة، واحاول بقى اشد كده كده واحدة واحدة. انا عارفة ان هي ما تبقى ثابتة من اول مرة، بس احنا بنحاول، واهم حاجة زي ما قلت لكم ان انا اشتغل الوحدة قدام وحدتها. وبعد كده هنا الخيط على الجنبين بدخله في الخرزتين اللي على الجنبين فوق وتحت في القطعتين بتوعي، وبحط الخرزة الرابعة وبقفل فيها اهو، واشد الخيط برضو جامد وابدأ اضم معايا الجزء بتاعي عشان يمسك معايا. وهتلاحظوا ان بدأ يبان الشكل، ولسه لما نشتغل داير ما يدور كمان هيبان الشكل اكتر. هبدأ ادخل برضو الخيطين، كل خيط في الخرزة الجانبية اللي جنبه هنا من تحت والتانية من فوق. وفي كل مرة بقفل واحدة جديدة بشد الخيط اكتر علشان يتكون معايا الشكل ويمسك اكتر بالشكل ده. واحط الخرزة الرابعة ودي هتبقى الخرزة الاخيرة اللي هنضيفها، لان هتلاحظوا معايا ان الجنب التاني هو بداية اللي انا ضفت الخرزة معايا. وكده خلاص الشكل اتكون. بس طبعا اخر وحدة دي الخرز كده مش مشبك في بعضه، فببدأ اعدي الخيط داير ما يدور منه. وطبعا احنا كنا عاملين ده برضو فيديو منفصل باللولي، اللي ما شافش الفيديو يقولي وانا هحط له اللينك برضو تحت عشان يبقى شفتوا كل حاجة معانا بالتفصيل. واعدي طرف الخيط كده وارجع اعديه من الجانبية علشان اعمل العقدة بتاعتي بالشكل ده. كده اتكون معايا الشكل بتاع اليد النص دايرة. وطبعا الخيط هنفضل نكرر ان احنا ندخله في اكتر من وحدة زي ما احنا متعودين، ومش هيبقى باقي حاجة غير ان احنا نركب القفل. وطبعا ده احنا عملناه في فيديو منفصل، وهوريكم بقى بعد ما ضفنا التركات بتاعتنا.
وهنا كان بعد ما ضفنا التركات بتاعتنا ضفنا بس الحلقات المعدن، وطبعا اليد اللولي او اليد الخرز. لو عايزين فيديو اليد واحدة منفصلة عرفونا ونعمل فيديو ليها. وكمان تركة اللولي دي دككنا كده الخيط باللولي، والفيديوهات بتاعة طريقة القفل موجودة كمان دلوقتي على القناة بشكل منفصل في فيديوهين بطريقتين مختلفين. قولولي بس، وما تنسوش الاشتراك ولايك للفيديو وشير.